السلام عليكم، رانا في الطابق الارضي تاع محل شاوي كيدز. راح ندير لكم فيديو نصور لكم شكان. هاو جبنا لكم، زدنا جبنا لكم صباط سبايدر مان l'original يشعل بالضوء تاع الالمان. ها فيه les modèles، السومة ارض المرة هذه السومة راهي اقل من سومة الجملة بزاف خلاص. الصباط 60، 60 mille، original ب60. هاي ف l'usine ما جاتش السومة هذه. و les pointures 27، 28، 29، 30. ها يعني جبنا منه، خدمنا منه، بعناه ب100، بعناه ب80، دوكا راه ب60 الف. واللي داو منه زادوا جاو عاودوا داو منه، الله يبارك ما شاء الله. هاي بقات كوطا، راهو 60 mille. تدير ولدك يشد يلعب على روحه بالبيت. ال quantité راهي كاينه، راهي متوفره. يعني les pointures قول 27، 28، 29، 30. صباط original، حاجه ليكس، يشعل بالضوء، الله يبارك، هذا ما شاء الله راهو 60 mille، صباط original ب 60. زيد هذو منا ثاني كيف كيف 60 mille. ها شوف عندنا ثاني ملي فيهم les pointures بروتكات ملاح تنساوين. هذو كامل 60 ألف. في ال bleu nuit هذه ثاني مليحة ما شاء الله، فيها ال gris، فيها هكا. هذو 60. عندك منا ثاني كيف كيف، هذو كامل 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 راهم 60 ألف، 60 mille. تبي تصغر في ال off-white، في هكا motif كيما هكا ثاني. هذو كامل كامل 60 mille، 60، 60. بروتكا كيما هذه ثاني غير مليحة بزاف. السعر راهي 60 ألف، 60 mille، 60 ألف. هذو كامل 60. عندك مشماخ تاعي منا تاني راه ب20 mille، اللي كان ب50، 45، كامل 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 راهم ب20 ألف. هذا ب20 ألف، هذا كيف كيف 20 ألف. ها 20 mille، خلي الناس تلبس 20 mille، 20 mille. هذا تاع الصباع 20 mille كامل. les modèles بزاف و les motifs. مشماخ كامل 20 ألف، فيه même les sandales كيما هكا 20. هذا كامل 20 ألف، 20. شاهم les modèles. وهذه كامل 20 mille، لا ب40، لا ب45، لا والو، 20 mille. مشمق عند الشاوي 20 mille برك. ها عندك منا les liquettes تاع البنات تاع 10 mille. انا تاع نو ها نزلنا جبنا منهم وخرجناهم وحدهم. هذو راهم ب10 آلاف. هاي liquettes 10 آلاف، فيها les couleurs. كاين ال saumon تاع تحل، تدخل بال ceinture، تجي طويله من اللورا وفيها la capuche تاع خريف. ان شاء الله يبارك، حاجه ما شاء الله، 10 آلاف فرنك. هاي هزي شوف هذيك، حل حل هذه، حل هذه كم فيها ال blanc تاعها ثاني باهيه. هذه 10 آلاف فرنك. لا بالعكس صراحة حل في les gilets، داك الفال هذاك ثاني، même les gilets مكاينين البنات. صح شغل يجي gilet peau de chameau، الله يبارك، حاجة جديدة ومليحة. فيه ال vert militaire، فيه المخنق ثاني. هذو كامل 10 آلاف فرنك. شوف جديد صح 10 آلاف. فيه marron ثاني. عندك السروال، انا زدنا جبنا منه. راك شو ايمن لا تمشي السروال، هز بالكعب السروال تاع ال femme. هذا نلبس cadet femme، فبا ديليفون. هذا السومة راهو دوكا واحد ب40، ثلاثة ب100. والله يعني أقل من سوم l'usine ب deux fois، trois fois. سروال femme pattes d'éléphant، حاجة في الليكس نظيفة، 40 ألف وثلاثة ب100. كي تدي ثلاثة يخرجك ب35 في السروال. هاي المكره في اللي ما يشتيوناش. هاي هز شمس شاك في يجي هذا ثاني لعبت بالعكس هذاك. ها شغل هذا ثاني يجي من تحت. ها ساموراي، فيه pattes d'éléphant، فيه simple، فيه سروال ب40، ثلاثة ب100. اللي taille تاعو من 20، قول من 39 هكا، 39، 38 تطلع حتى ل 40، 48. شحال les modèles، فيه ال noir، فيه les modèles بزاف. هذيك شغل salopette، هاي هذيك تجي salopette من تحت pattes d'éléphant، la toile. سروال ب40,000. ما شو ال noir هذاك 300. هاي شاف يجي، الله يبارك، حاجة la mode مليحة بزاف. جاية البنات اللي يقراو. شوف هذا ثاني في ال simple uni بحال ال blanc، صح؟ ها blanc تاعو رايح، شوف يجي style la mode، حاجة باهيه نظيف. السومه راهي 300، واحد ب40، زوج 70، 300. هاي هذا ثاني رايح، هذا simple في ال marron، simple ما فيه والو، يجي راسي شغل جورجينز تما البنات اللي بصحتهم ولا جيت profiter. راهو السروال مازال كاينه quantité والسعر راهو باطل، يعني 40، 300. ها في ال vert هذا ثاني باهي، الله يبارك ما شاء الله. فيم تاع الجين، فيم يعني les modèles، les motifs بزاف. خلاص ها تشوف الجين هذا السروال راهو سيريات، les tailles راهم كاينين. شوف زي ما هذا صحيت، هذاك شغل طويل، شوف 300. سروال ب40، زوج 70، 300. هاي نعرفو ما شتينا شيء لازم زيد نعس حل حل. و les motifs راهم ما يخلصوش، راهم كاين حتى ملبوسين في المانكا كيما هكا. هذا motif هذا في ال blanc، سروال كامل 300. هاي كامل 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 كامل. هاي الثانية عندي حوايج بنات اللي كانت تاع بنات، نعتشو هاي من هذو ب 20 mille، هذو حاجة ب 20 mille. نعتشو فين délicates كيما هكا تاع ال femme. هاي نعت بالحاجة واش كاين فيهم، هاي تشوف ما نعرفلهمش. ايكات femme 20 mille. نعطي motif هذيك شغل تجي بالشراشف gilet، صحيت. ما تشوف هذا كامل منا فهمت ما 20 mille، هذو 20,000. هنا تشوف فيها ال bleu كرواسون، gilet فيها ثاني كيما هاك. هذو كامل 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 راهم ب20,000. هذه كات foulard noir باهي، الله يبارك، حاجة فرنسي مليحة. زيد نعطي باش هذيك وشي. هذه ثاني كات في ال blanc 20 mille، عندكم الشاوي 20 mille، 20 mille برك. هاي صحيت، c'est bon. عندك منا هذو les pyjamas تاع الولاد، واحدة ب20، ثلاثة ب50، واحدة ب20، ثلاثة ب50. كي تدي ثلاثة ب50 تما تخرج ب17,000 الوحدة. ها les modèles كاين بزاف، هذو كامل طابق الارضي. من بعد ندير لكم live الفوق ثاني. ها ثلاثة ب50، ها هذو كامل ثلاثة ب50، ثلاثة ب50. تريكو ثاني كيف كيف، واحد ب20 وثلاثة ب50. ها les modèles راهم كاينين بزاف، 20، ثلاثة ب50. هذو راهم قلنا راه في الطابق الارضي. اللي يجي المحل تاعنا وما يقول لك انا ما لقيتش الحوايج، يسقسي الطابق الارضي برك نعتوه. ومرحبا بكم في حانوت شوكيت.